هكا. اللي راح لنا ال live الاول يا حولي، انا ما نزيدش نخرب. Bonsoir, rebonsoir. Problème هادو. اللي في عاودوا طلعوا لنا ال live راح، لقد تعرضنا الى سلام سلام coucou. هضري هضري، هي مش نهضر، انا مريضه انا. هاي رسول حفاته ما شاء الله. غادي نكملوا لهم les robes اللي كنا نوروهم لكم دروك. ال live الاول سينيالاوه راح. Les prix تاع هادو ما راكمش تردوا، رانا نردوا الجديد غدوه ندير لكم live في تيك توك. الغاية راه غاية ال live حبسناه تيك توك. روحي تلفي عاود. Oui نتاع لا كازا normalement كاع ما يشوفوش. ما شاء الله سلمي على tata خديجة. زين تاع لا كازا غير حنا غادي غير نحطوه لكم ومن بعد كي نقلعوه كي تكمل السلعة في يومين 3 ايام نقلعوا les lives، حنا ما نخلوهمش. عندكم سلعه شباب بصح حطوا الثمن ان شاء الله. OK حبسونا من ال signal، واه حبسونا، خلونا نورو لكم. حنا تاني نبغوا نخدموا ونحط ديالنا سلعه top الله يبارك. ميرسي ان شاء الله راكم ملاح. بارطاجيت ميرسي فاطمة. فاطمة وين نتواصل معاكم باه نكوموندي في الواتساب. شوفوا تاع الجلابه دخلوا في 19 التالي ولا 54، تاع القش هذا في 59 التالي. ورينا les pantalons classiques غادي نوري لكم. طب ايا وري لهم سلاف خلينا نكملوا. نوريك هاد الموديل تاع la robe. نوريكم les couleurs اللي باقيين فيه. les couleurs اللي فيه في البيج. بعدي وري لهم اللي في بارطاجونا ال live. كنتو غاية قبيلاتينا غير لا غالب ال signal. فيه بال rose. انا نوروكم في les robes بصح بارطاجونا. فيه في ال jaune. OK وفي en noir. قلت لها والله للربيع راه عندكم الله يبارك لا كازا من بكري وبزناسه ما شاء الله. Ma belle partagez partagez كاع في les groupes. Merci عمري. شوفوا لي هذا الموديل ما قلحتهاش كاع. هذا الموديل تاع la robe، انا نموت على غوب تكون عريضة surtout في الصيف. لي في غير بارطاجونا live كنتو غاية قبيلاتينا. راهي disponible هاد la couleur وهاد la couleur. بارطاجونا خلونا نديرو بالخف. يا دار الصابويه تاع الحلفه دخلوا لا اثنين ان شاء الله يدخلوا ان شاء الله. نكتب ربي راهم disponibles في deux couleurs، كاين في bleu وفي ال vert. لي في بارطاجونا ال live صحة فطوركم، ربي يعاونكم، ربي يوكلهم اللي راهم يسينيالو. خلونا نتفرجوا. لا لا يعيو le problème. انا ما عنديش problème مع تا حد، تا حد ما عندي problème معاه، تا حد. انا كاع جابده le problème، انا جابده. Même كي هو الوهرن بيراطاو لي la page تاعي وداوها، ما عيطت ما توقت ما درت الحيحيه ما درت والو. عاودت حليت page واحدة اخرى ها راهي طلعت وراكم فيها normal. انا بيراطاو لي la page الانستغرام، بيراطاو لي السناب normal normal. عاود حليت en plus انا كاع جابداني خدمة الحومه complet فيها غير رجال، غير انا مرا فيهم. هاني بارطاجيت ميرسي. وراهي سولف هاكا وري لها موديل، انا حنا بس modèle. OK سولف merci ma chérie بارطاجيت لك ميرسي عمري. وقلت لك دايرة باش ندخل معاها في ال live، هي normal راكم رانا حومه وحده. ربي يعاونك، ربي يبارك لك في رزقك. ميرسي. شدي الباب منا هذا un autre modèle. هاولي كيفاش يجي. مدام هادو ما standard. نوريك les couleurs اللي فيه. فيه هادي اللي راني لابستها، هاد جا بال violet. هادي في ال bleu. Oui، هادي جا في ال rose، وهادي جا في ال orange. Orange. صحة فطوركم، الله يبارك. وش يجالك؟ الله يسلمك. Oui سليمة جات. هادي لا ماشي هادي، هكا هادي. OK، ورونا الجلاليب. ما راناش في الحانوت تاع الجلاليب الشيرات، رانا في الحانوت تاع البدعيات. كي راه وجهك. شوفوا لي هاد الموديل تاع la robe، عطيني les couleurs اللي فيها. Même couleur تاع même couleur. شوفوا لي، شوف كاين هاد الموديل تاني تاع la robe، ال tissu تاعها ولا اروع، حنين. واش راه هذا وصلك هذا الموديل؟ هذا راه demandé عندنا في المغرب. مادام نتوما من المغرب، من مصر، من قطر، من السعوديه. راني دايرة live عليها من صح والله لا حسيت بيها، قلت واقيلا دايرة ال live وانا راني طيط طيط طيط. Oui اختي، كي تلبسها من quelle taille باش نعرف؟ انا لبست 38 40. جاتك بزاف شابه، ميرسي. بصح ما ينجموش يبيراتولك حباباتك المتابعين يبغوك. ميرسي عمري. كنتي فوقا خاصك جلابه. جبت لي وحده وخزنتها وانا عرفت تقعد لي ولا يضربوني بها. تموت على الخزين، تموت على تخزن. عمري ما شفت وحده cliente تخزن السلعة كيما هي. مادام انا دايرين live منه. هذا منا منا روحي منا. Standard standard. شدي السلاف هكا، هضر معاهم بلا ما تكتبها. صحة فطورك، يسلمك. صحة فطورك. رانا نردو بصح كاين بزاف تاع les messages ما نقدروش نردو كامل، رانا نيسيو، رانا نديرو possible باش نردو كاع. Standard اللي راني لابستها، رانا نردو في ال privé. على ما جاتش سليمة. فوتي normalement. Les filles بارطاجونا live. شحال السومه تاع les robes؟ دوك نقول لكم les prix. قلت لكم هذا الموديل اللي انني لابسته فيه deuxième modèle. هذا كاين هذا، شوفوا هذا فيه هذا couleur هما le même style، وهذا اللي لابسته سولاف فيه هذا couleur. هيا بارطاجونا ال live، بارطاجونا. انا مزهين لكم القعدة اليوم. انا بنت شو كل يوم بال فهميهم. اليوم نهار spécial. En plus sans filtre، sans maquillage، sans coiffure، sans rien. قلنا دايرين راسنا بلي نديرو live بنتنا في دقيقة. الجمال جمال من عند الله. ايوا الجمال من عند الله. وكاين هذا couleur. ما تخافيش رانا معاك، ربي يحفظك. ميرسي عمري. حوسنا عارف الاسعار، دخلي في ال privé ma belle. روعه ما شاء الله. ميرسي. الثمن شفت تلبسي موديل واحد اخر ما بينا ما حوجي. انا راني عيطت لك. السلام عليكم. سلام. مالي فوت ما فوتو فوتو normal. راكم تهبلوا ما شاء الله. ميرسي. قري les messages please، راني نقرا. قراو شوفوا الطاقة شيرات. بدي الباب عندك مدام. يا الباب غتطرقي عندك voilà. بصح والله الا عندكم جمال من عند الله. ميرسي. تهبلي صافية ما شاء الله عليك. Répondez برك في الواتساب. OK ma chérie. الواتساب راهم يدوموندو على الواتساب. هاي نوريكم حاجة تعرفوا. شوفوا الواتساب، هادو ريبوندينا عليهم هادو صباح قبيلتنا، يعني تعاد hier واحد نص ساعة ولا. نتاعت hier عندك. انا ما فهمتش هادو اختي بزاف. Alors j'adore. عندك مدام، ها ها ها، عندك. OK، كاين هاد الموديل اللي باغية فيه حبه. باقي، ماشي باقي في حبه، la couleur هاد جا لي باقية اللي راهي demandée بزاف فيه هاد la couleur. فيه هاد la couleur وهادي وهادي، فهم ليك les couleurs اللي فيه. تعال خلينا نستخدم هذا الموديل. شوف هذا الموديل راهي لابسه تاع سلاف، وهذا الموديل في fleuri. هادو كيما صحاب الدواره اللي بغوا يضربوا الدواره كيما حالتي. هلا شوف انا كنخمم فيكم، يعني ما عنديش دواره بصح نبغي حاجة large، ما نبغيش حاجة cintrée. انا je préfère la robe large. Voilà، سلاف لبسي حاجة واحدة اخرى vite فيها هاد la couleur. وكاين هاد la couleur. دخلتو الجليب les modèles جدد غادي تدخلوا، الا لو كان اي موديل ننشروه ديروا عليه الساعة تكون احسن. ماذا بيا بصح madame pour حنا نخدموا بالجملة، la plupart يدوا علينا بالجملة، ما نقدروش نحطوا لهم كاع les prix. شحال هادو les robes؟ رسلي لي capture دوك نرسل اختي دروك tout de suite. كي هاد la couleur، هاد la couleur capture. الباب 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 الباب، بربي جاوبيني. OK سلام. سلام. فاين اللبس؟ حنا في وهران في Les Castors en face lycée مصطفى هدام. انا نتبعو فيك من الجزائر، روعه هاد les robes، merci. شوف هادي اللي هي لابستها سلاف، انا هادي franchement تعجبني parce que j'ai style classe، j'adore. سلاف انت هضري معاهم وانا راح نشوف عندي كليب. هاوليك هذا notre modèle. ربي يحفظك ميرسي. هاوليك هذا notre modèle فيه الجوبه من الحانوت في Les Castors en face lycée هدام. Bon les couleurs اللي فيه باقي هادي اللي راني لابستها وهاديه هكا فيه بال orange. هاوليك كيفاش يجي تهبل الروعة. السلام عليكم، معنا بحوايجكم كامل كل يهبلوا ميرسي. سولاف شعرك يهبل ما شاء الله، merci c'est gentil. سولاف راكي top، merci. راني نتبع فيكم من ورقله. وريتي الموديل سلاف؟ Oui c'est bon. OK شوفوا لي فيه. يا دار الملايات تاع دبي راهم كاينين les ملايات تاع دبي. قولي لنا الاسعار و les détails. جينا نديرو live خفيف يهبلوا بزاف شابين. ما OK شوفوا لي هاد الموديل. انا اللي يعرفوا بلي نبغي حاجة عريضة، اللي يعرفوني ما نلقاش حاجة plus sur taille، نبغي لها هكا حاجة عريضة. Même في الصيف تلبسوها هادي بحال خارجه ديروا لها ceinture هنايا. هادو c'est des tailles uniques في نفسهم شباب بزاف. هادي اعطينا العنوان وانا رامي اللي لبستيها شحال. شكون رامي؟ وين بوتيك تاعنا في Les Castors en face lycée مصطفى هدام باين. حنبوكي ensemble هذاك لي جي شيميز مع سروال شحال؟ وينه؟ الله يسترك من عين. ميرسي، زعما الله يبارك عليا، زعما هكا راني استرني من العين، الله يبارك. شوف هاد الموديل في هاد la couleur، هاد la couleur. انا من تونس، خيار الناس. معنا بزاف ناس من تونس، من المغرب، من كسمو، من دبي، من الامارات، من la Belgique. انا عالميين، انا عالميين، انا عالميين حنايا. سلام من المغرب، مرحبا بكم. واش اخباركم؟ صفيه راني على الملايه اللي تيلبسوا مع السروال، راهم disponibles، عاود حطيتهم لكم كاينين. هاوليك un autre modèle. كاين فيه les couleurs اللي راني لابستها، هاد la couleur وهاد la couleur، باقي فيه 3 couleurs. ان شاء الله عليكم. ميرسي. سلام من الجنوب. سلام، صحة فطوركم زينات، صحة فطوركم. Les ensembles شحال اختي؟ كل ensemble prix تاعو. الحرمة الحرمة على بالي راه غشينا. وريني جلابات غدوه ان شاء الله نديرو لكم live تاع جلابات. هذيك برية زرقاء. سنا ربي يبارك. ميرسي، بارك فيك. حابة تكوموندي في ال privé، بعتي في ال privé. سلام. الجلابه كاين جديد la semaine prochaine normalement، بالك غدوه ولا ما غدا الشحن ما راهش كاين تاع الجديد، نطول علينا، طلبونا ربي يدخل لنا. Top، الله يبارك. ميرسي. ديروا la livraison. Oui، اهلين من بويره، اهلين ناس بويره. La robe المرة اللي حبيت نديها جيبوا لي اختها نشريهم كامل، نشري sérieux. مرحبا بك اختي. شوفي les robes هذوك تاع volant sur volant، بالك la semaine prochaine يعاودوا يدخلوا. صوفيا كراكي زينتي زيانيتي وهربتي من العيون. Non ما هربتش من العيون، دارنا toujours تماك. شابه الله يبارك، يجي عليها كلشي على بال السلاف. تشرفيني على بالك، ديري معاه تيشيرت، ديري معاه تريكو. هي تجي دروك جبنا على العشاء تاع على 12 وحده. شوفوا لي في هاد الموديل تاع la robe، حاسه روحي sérieuse كي نلبس هكا. La classe، la classe à sa place. صافية علاش تجيبي les mannequins عندك la taille تهبل؟ Parce que سولا فالي بنتي الصغيرة هذه، شو الجمال، اختي الصغيرة كاع يقول لي تشبه لك. تهبلوا بكل، ربي يحفظكم متابعينكم على زينكم، الله يبارك. هي يبارك فيك صغاليتي، حنا naturel شابين، راكم كاتلينا. Elle parle. وين المحل؟ قولي لها. المحل في Les Castors en face lycée هدام. هاي شوفي. شحال الهاتف تاعكم؟ دوك نحطوه لكم. وين Castors بالضبط؟ En face البولفار الكبير، في البولفار داك الكبير تاع Les Castors en face lycée هدام. خاصني نوري لهم هذا الموديل بالخف. هذا الموديل اللي لبسته فيه هذا ال couleur. هي روحي وري لهم الموديل. هذا الموديل بقى حبه ثانية في هذا ال couleur. هذه حبه ثانية. كم زينة، خاصكم الله يسلمك. من ولاية وهران. بوكو سانتي، ميرسي. صحة فطوركم، ميرسي، صحة فطوركم. صوفيا شابة بكري، bien sûr، oui. ان شاء الله عليك اخت، ميرسي. واش من ولاية؟ ولاية وهران. كاين كيما هذا d'autres modèles، هذا أعطونا رأيكم بجمال هذه القطعة. نهضر كيما سليمة حفظت هذه، vraiment waouh، j'adore. كاين هاد la couleur هذه وهاد. شحال les robes اللي هي لبستها صافية؟ فيسبوك وقف، لا هي وقف، قولوا لا هي وقف. ماشي شابه انت شباب خويا. من وين؟ من وهران، في les Castors عند ال lycée تاع مصطفى هدام. شوفي des belles robes، merci ايمان. اغتنموا فرصة لخاطر ال live غادي نخليه شوية ونقلعها. ما مين عيط لك؟ عيطي في التليفون، رانا حاطين les numéros de téléphone. هذا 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 لا اللي حداها باينة بلي هذيك لا طاح مسكين. صوفيا تهبلي انتي علاه جاية بوغوصه قاتله وهكا كلشي زوين زوين عليك. ميرسي، زعما راكي شابه اليوم جات عليك. هكا راني شابه، هاي هكا راني شابه. ممكن نشوفوا غاية هذا ما قلت لي راه في تخلى لا. نزعق شابه بزاف، ميرسي. وريلها موديل، هذا un autre modèle، هاي كيفاش يجي. هذيك les couleurs اللي باقيين فيه، هادي اللي راني لابستها، هادي en bleu تاني فيها ال bleu وال noir، هادية في ال rose وال noir. جاتك شابة صافي. Les pantalons classiques avec les chemises، هاي بونطالون دوك نوريلكم نتوما. طريق البي، oui voilà طريق البي. Pour faire une commande في ال privé. Standard. في النهار نحلو 11:30. OK ديري هادو. الجلاليب جانفي avec sans prix. قيسات تحلو غدوه مور الجمعة نحلو 2:30. كاين ورينا بدعيات، ما راناش في حانوت تاع البدعيات. OK les filles، شوفوا لي هاد الموديل تاع la robe، شوفوا لي bien. هادي تقدروا تلبسوها style ملايه. انا هادي تعجبني هاد style. اليوم بلا سليمة راكي جايبتها، بصح ما تحلاش بلا سليمة تاني live، راني حلا بسليمه. كاين هاد الموديل نديرو فوضى مع سليمة حنايا. كاين هاد la couleur وكاين في ال noir، فيهم les tailles كبار، فيهم les tailles كبار. Les pantalons classiques avec les chemises. Répondez. Ok, donc on recommande. شنو جابتكم اسبانيا direct؟ مريضه هذه سلافه. شوفها غير هكا هكا. زيدي شويه، زيدي هاك. كاين هاد الموديل تاع la liquette، هادي غير تما انا نعطيك دروك. سلا جابت لنا les problèmes. profil تاعك يحطم، كيف يحطم؟ عاملك les couleurs اللي فيها، هادي في la bleue اللي راني لابسها en noir، عطيني هادي bleu clair. voilà، زيدي حوري لها موديل. هادي حملي سودا، بدي منها، بدي منها يا سلام. هذا. عمري زيد couleur واحدة اخرى. طب كاين les combis en noir صافية؟ oui كاين، دوك نوريلكم. حابة تجيبي les combis تاع مايفا. bye bye عمري. الله يعاونك. bye bye. قولي لي على les bracelets. صاي. Pourquoi tu dis pas les prix؟ Parce que كاين ناس يدو علينا en gros، ما قدوش نحطوا لهم. déjà باغي نقول لكم حاجه، انا كيما وحده cliente قالت لي بلي واحد الموديل حنا دخلناه في la robe، واحد دا la photo تاعي تاع الثلاث ودارها عنده في la page. دوك هو يعرف روحه، باينة بلي راه متبعني، حسبتها توالد. نقول لك تبقاي ديري live انتي صوفيا تكلاسي الاولى. ميرسي. صح، قلت لكم بلي كاين واحد انا يقول لهم بلي المهم قالت لي نهضر واحد الحاجة في تيتا ودخلي والصدمه. واحد ما بقاش نقول لك انا شكون هذا، وحده cliente جات لعندي واحد الموديل تاع la robe، حنا كملنا وهاد la robe راهي دايرة ضجه، وانا jamais دخلت موديل وقعدت نعاود فيه، بصح غادي نعاودها غير على خاطركم، ايا غير على خاطركم نتوما. جات عندي قالت لي بلي هو اللي جابهم لك les robes. بغيت نقول لكم بلي انا حتى حد ما يجيب لي السلعه، انا عندي خويا اللي يجيب لي ولا ماما اللي تجيب، حنا نروحو وحدنا نجيبو. تاع يقول لك انا نحط لها ولا ما كانش يحط لي سلعه، انا ال goût تاعي وحده وحانوتي وحده، ما كانش واحد يجيب لي السلعه. باش غير نقول لكم نادرة كتباني à l'aise comme l'Espagne، انا كاع باينين اليوم. après نقلعوه حازو تدو live اليوتيوب، هضري معاهم. ما la fois passée تاع جلاليب. لا تاع في اليوتيوب. وا يدو صحاب اليوتيوب هما. يا شوفوا لي هادي le combi تاع مايفا كالا، هادو كاع ما جبتيها وحده فرمنا فيها في الباج ولا في اليدين ولا كذا. عامل كل دين كيفاش جاية. ربي طولك. عاودي لي حبيت حوست عليك، زيدي جيبي لي يجيب. OK، فرحك ويقضي لك حاجتك من قلب بيعطيك. OK ماشي غير على خاطرك غادي نجيب هاد la robe. les bracelets disponibles؟ راهم les bracelets. les bracelets. هادو. انا تزاوج. كاين les modèles واحد اخرين في الحانوت، هادو عندي bijouterie. c'est tout. كاين في ال bleu، كاين في bleu ciel. هيا وريهم سلاف روحي منه. هذا موديل تاع une robe نقدروا نديرها comme liquette. فوتي منا موديل. هعمل لك les couleurs اللي فيها. هادي اللي انا لبستها فيها، هادية في ال violet، هادية en noir. هعمل كيفاش جا هادي en vert. كنتو تقولوا لنا ورونا حوايج تاع الحجابيين، هادي en rose. هادو ما تقدروا ديروهم مع des pantalons، مع des collants. بارك الرحمن، ربي يحفظكم. merci، je suis là les filles. كل يوم نايض على الفيسبوك. oui احكولي على روعة هذا الموديل. يعطيكم الصحة، راكم top. merci عمري. هاي هذا vraiment classe. انا نبغي حاجة هكا عريضة، فهمت علاش؟ كاين اللي يبغوا cintré، واحد اللي يبغي، انا نبغي حاجة عريضة، نبغي غوب عريضة، ما نبغيش غوب تبين لي فوق، ما نبغيش robe surtout في الصيف تلصق في ال corps. كاين هاد la couleur وكاين هاد la couleur. دخلي دير live، دخلي دخلي منا. كي راكي؟ ça va وانتي يا غاية؟ سلمك، صحة فطورك، صحة رمضانك، كي راكي؟ ça va غاية؟ نسكن في الألمان، رسلت راجلي اليوم عندك على بدعية الساعة 5 كمل، dommage، نعاودو نجيبو عمري. مرحبا بكم. سمي ساسا. هو شابين وباردين. ملاية تاع دبي اللي درتيهم مليون راهم كاينين. شوفوا غدوه بالك ندير لكم un petit live الفوق. جبدي الباب عندك صح اختي، معليش غير روحي فت. الى اللقاء. سلام. وين تجيبيها top؟ بالك الحد اثنين، حد ولا اثنين. هادي combi، هادي بزاف شابه. مدام فتي منا، السلام عليكم. فتي منا برك باش ما تبانيش. بعد تشوف الفايبر ولا واتساب. Chemise، quelle chemise؟ البوتيك في Les Castors، en face lycée هدام. روحي جيبي لي بلازر هذوك حبه حبه، حبه في الغوج، حبه في الباع، حبه في الاسود باش نوريهم. ماشي هذا غبقات حبه تساليها. هذه حبه التالية. مساء الورد حبيبتي، جميلة بتجنني. عاودي ذكرنا المحل. OK، Les Castors rond-point تاع rond-point نادا 3500. راكي شابه، ميرسي صافية. قولي لي الملايه تاع دبي اللي درتيهم اللي راهم كاينين. والله ما راني عارفه، دوك غدوه نروح نحنت فوق ونقول لكم. في زوج شابات ما تتزوجوش الا نقعدوا بايرين. الله يبارك على ال orange تحفة. ميرسي عمري. شحال دير هادي؟ مش عارفه le prix. عطيني تشوفي مالكم. 3 quarts les manches، ما عندكش قطنه صوفيا؟ كنت لايف حامد فوقاني، كنت لايف حامد فوقاني. مالك؟ جات عندي. شو قلتي لها؟ قلت لها بلي الحوامل الزوج. OK شو عملت؟ 3 كار لينا les robes. كاين روحي كاين هاد عندك les blazers اللي كاينين، كاين هكا. هاك ندوركم. روحي من السلف، خليهم هما يجوا هاك وحنا هاك. Voilà نقلوا معانا هاك. خايب السي وحده ولا يا هذا ال look وحده تاع سكيلات شي orange، orange بنوار. هادو les blazers راهم à 3500، 350 mille. جلابه deux pièces ما تعاودش تدخل. وينها هذيك اللي راهي دايرة 2000 en vue؟ داوها تيدخلوا les modèles واحد اخرين. كم ما راكمش مرات صح؟ او راه من ال signal ولا connexion؟ Je sais pas. جيبوا لي سولار الله يسهل. راني هنا، راني هنا. الحياة حلوة. يا درا style كي داير، يخصها style تاع عيد. انا هنا. حنبوك اختي ردو كريدي، رانا ردو كريدي. تحبني؟ ميرسي. يا نقصتو. هادو روعة. نحبك انا نحبكم. رسلت لك في الماسنجر ديالي، رانا نديرو ال possible باش نردو عليكم كاع ونقراو هاد ال style تاع المهابل. كاين توصيل oui كاين la livraison. راهم يسنالو فيكم les jaloux، مزيان عرفتوهم les jaloux. Salut salut salut. بارطاجو. شحال الشال تاعك شحال صوفيا؟ لي الشال تاعك شحال؟ 480. 480. دينا راح تشوفيك. دينا هاي، بسم الله ما شاء الله. دندونة ما يديروا والو. Oui وين جاي boutique؟ Boutique في les Castors en face lycée هدام. حرشينا جيت البارح وشط كلشي يجو يدو بالله كلا نهضر. اش قالها؟ قالت لك جيت البارح وكلشي غالي باشط. قولهم قولهم شو؟ قولهم الناس يجوا يدو يحطوا ب5 ملايين هنايا. سكتي حبيبتي هضر، سكتي سكتي. يا بغات تكشفنا هنا، هادي بغات تكشفنا. دينا راهي تشوف فيك سولا فروحي. دندونه هاي، سلام. عجبتني سلام المغرب ما شاء الله. راني سينيالو. معليش غادي نورو لهم signal. ربي معاكم، هبلتهم اليوم صوفيا الغيارين. ميرسي عمري. راه هاي راها غير signal. هاي راها غير سلام. OK merci عمري. Les filles شوفوا هاد الموديل تاع les chemises راهم 1000 دينار promotion. هادو اللي بغا يعيط خلينا نورو لهم هادو تاني. شوفي هادو راهم 1000 دينار، فيها la doublure تاعها. هادو راهم 1000 دينار. شوفي يا زازا اختي، غالي تخرجي رخيص تخرجي، même حتى حد ما راه دارك في حافي كيسمو حتى حد ما قلنا لكش روحي تشري بالسيف. هذه الاولى. والزوجة احنا نبيعو des prix raisonnables، كاع الناس على بالهم بلي نبيعو des prix raisonnables. كي باغي حاجة français و qualité تلبسيها عشرة تقعدي حياتك تي لابستها حتى تمديها ولا تصدقيها. Déjà les clients تاعنا يهضروا، انا ما بغيتش نقعد نهضر في هاد الصوالح. وحنا اصلا ما نبيعوش غالي. هذا غير ظهر القمر ولا مالي النجوم. غدوه ندير لكم live تحت، غدوه ندير لهم live تحت. OK ما ديريش عليها عمري ميرسي. والله ما ندير لا تاع حد، انا ما على بالي تاع حد، je m'en fous. 1000 دينار هذا، هاي تبعي على حسابك هاك 1000 دينار qualité وحاجه شابه و promotion. بقاو منهم حبات حبات الخيرات، هادو راهم 1000 دينار. بغا يعيد نعاونوكم 1000 دينار. حبوكي قولي لي شحال ليش تاع شحال سلاف بنتي، كل واحد ومقدوره بصح نبغوا لا كازا. وسلاف ما خطاتها لا تهدر، ما تعرفش تهدر قريانه quand même. اما نقول لكم اختي لا هي ما حنا ما هضرنا معاها ما والو، راهي غير غالي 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 غالي. ما عجبكش prix خرجي اختي، حنا والله نبيعو des prix raisonnables. La robe déjà تاع غرينه هي دير 1 مليون 200 1 مليون 400. الشحن راها كلشي دايرة problème. صح سكتي لينا سكتي لينا سلاف سكتي لينا. Les prix raisonnables شحال ما خاطر نشري من عندها صوفيا. مرحبا بك. شوفي اختي ماشي على prix ولا ما prix، حنا والله لا نبيعو des prix raisonnables و en plus qualité qualité و français وجايين على من فرنسا. ما تعرفيش هضري هضرتك. مع دابا راكي تهضري، انا نهضر كيما انت تهضر، بالك انت قاوري ولا ما عرفتكش، ما عرفتكش. عز الدين ولا شحال اسمه جد بوك؟ عبد الرزاق. عبد الرزاق. هادو راهم 100 دينار، هادو راهم 100 دينار. الله يبارك يبارك فيك. و déjà اختي حنا الشحن تاع دروك، الشحن اصلا تاع قش تاع مغرب راه مبلوكي، راه مبلوكي. C'est vrai, des prix très raisonnables. Bon courage. Merci ma belle. تعيشي حابة صحاب ورقلة عاونوني جابوني. OK madame، رسلنا في ال privé، وعلاه ما تجاوبوش في الانستغرام؟ نوريكم دروك انستغرام بلي راني ريبوندي. صافي دينا live toi-même تديها لهم كاع، صدقيني. ميرسي. انا ماشي حياتي، ما j'aime pas هادو les trucs، les lives، هاد الصوالح ما نبغيش نبان. Les prix raisonnables. انا نشري من عند صوفيا. مرحبا بك، الله يحفظك. ردي على الباقي ملايات. قلت لك مدام بلي غدوه كي نروح الحانوت الدوزام ندير لكم un live ونقول لكم اللي راهم باقيين تاع مليون. وعلاه ما تجاوبوش في الانستغرام؟ جاوبوا، رانا جاوبوا. قولي les prix تاع الجليب. Les prix تاع الجليب كاين من 5000 دينار حتى 32 هكا، 34، 36، كل وحده و prix تاعهم. ربي يقضي ما في بالك، امين يا ربي. يا اختي ليكات كبار خاصني ثلاثه. مرحبا بك مدام. شحال هذا؟ Triple. فهمت. صحة رمضانكم، صحة رمضانكم، ربي يسهل، ربي يسهل، امين. اللي فيه خلينا نكمل معكم هادو، خلينا نشرحو نرقدو حنا تاني، انا عيانين. كاين هكا des ensembles راهم disponibles في ال noir، في ال bleu، في ال bleu وفي ال vert وفي ال noir. هذا البونطالون راه disponible في هاد la couleur، وكاين هاد la couleur. سولا تجيبي لي حبوك les sabots عمري ولا des ensembles اللي بقاو حبه حبه. نوريكم هادو des robes، هادو les robes شحال نديروهم؟ هادو des robes راهم à 2500. غادي تاكل ماما، راهم 2500. قالوا راني دايرة live، راني دايرة live، ما تكشفنيش. ادخل ادخل. سكت. Oui صح، خلينا نكملوا غير هادو ونهضروا معاك. اصبر صح، اسكت لابط تاعك. La classe، سلعه la classe، كلشي la classe، الله يبارك. كوري لهم انت هضري. انا ضحكني هاد l'ensemble باقي حبه ثانية. دوري السلاف. باقي هاد الموديل فيه في ال marron وفي ال noir. عطيني هذا ça va. السلعة كاع ما كانش في جهة اخرى غير هنا. سلعه اليوم ماشي كل يوم ثانية. هذا ثاني. هادو كاع باقي حبه حبه. راك رايح غدوه؟ كلاسيك نتاع ما خاصني السلعة. كاين هاد الموديل وكاين هاد الموديل. حنكملهم غير pantalon classique. هبلتنا هادي وحده وحده ونكملو live. وين ال local؟ في Les Castors. Merci beaucoup ma belle pour la robe. Merci. هادي cliente ترسل لي في الحانوت، حانوت راه mixte، يكذب عليكم. Bien sûr بلي mixte، يدخلوا فيه رجال ونساء. واحد يبغي يشري مرته ولا مدامته ولا حبيبته ولا اخته ما يشري لهاش. مالك واحد الفليفله راه قاعد معنا هنايا في ال live. عملت les pantalons classiques. كاين هكا en vert، كاين هكا، Oui je pense راهم حالين. ومدام روحي داري قبل ما يبلعوا. عندي تاع دوبالا doré. عندي بلع حيتو doré. لا بالعين. وانا جيت جبت ال bouche هنا. بلعوا. ليش بالعين live؟ C'est bon، ايا c'est bon، غادي نحبسو ال live. Bonne nuit، bye bye.